يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام النكاح تزوج الودود مناهي الأمم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد جناب محمد نذیر صاحب آپ نے اپنی ولایت کے ساتھ محمد شریف کی ساتھ تعلیم ہوئی اس گھر میں اسلام اور مسیحیت کی رئیس گروپ کے ساتھ رہے